السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. هذا النهار الاخوات غادي نمشي للفزوان، ويلا هو معايا الا بغيتو نشوفوا الاجواء ديال الفزوان كيفاش دايرة. هذا النهار الشميشه، هذا النهار ديال الجمعة الشميشه، واخا كاين البرد ولكن راه كاينه الشميشه. نتمناو ربي يرحمنا بشي شتيوه ان شاء الله يا ربي. هنا البنات راه حنا وصلنا للفزوان، كنصور لكم داكشي قليل هكايا. راكو عارفين ما كايناش الخضوريه، ديك الخضوريه اللي كانت هذه شحال ديال الشتا راه ما كايناش، شي حاجة قليله وصافي، بحال الحاجة ديال الماء وصافي. اما الحاجة ديال كما يقولوا تاع البوره راه اللي كيكون ما فيهاش الاخر، ما صبش عليها الشتا راه ما كايناش. ايوا نتمناو خير ان شاء الله، ولا يجعل ربي يرحمنا. هادشي اللي كاين. هنا تبارك الله ديك طلعنا عند ديك العين الفوقانيه عند فزوان. دايرين تبارك الله هنا مربيين الدجاج في هاد البلاصة، دايرين لها السلك معدلينها، الدجاج على اشكال والانواع تبارك الله، داكشي زوين، الصغير والكبير وداك البراك وداك la dinde، الحجل. المهم على من ما قلبتيه تبارك الله راه عندهم كيربيوه وكيديروا هنا، كيطيبوا البيض البلدي ويديروا الفطيره، كلشي على زعما مخدوم في الدار، يعني على داكشي طبيعي. ايوا الله يسخر لهم وتبارك الله ما شاء الله. بالحق الجو زوين تبارك الله، غير الخضوريه اللي قلت لكم ما كايناش، كلشي يابس، حتى الشجر كاين اللي يابس، من سوى اللي مسقيه بعدا بالماء، اللي مسقيه اللي ما مسقيش راه يابس. من داري بحال هاد البلايص كيكونوا خضرين، كيكون كلشي نابت خضر تبارك الله، واخا يكون غير الربيع يكون خضر. ايوا اليوم راه كلشي نتمناو خير ان شاء الله. وكنرحب بالاخوات اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بهم و100,000 مرحبا، وكنقول لكم شكرا لكم بزاف، شكرا على ال partage ديالكم وعلى المشاهدات وعلى التعاليق ديالكم الزوينة، وشكرا كتشجعوني كتقولوا لي حورية غير حطي اللي كان، المهم حطي وصافي الفيديوهات. انا كنبارطاجي معكم داكشي اللي كنديرو فين كنمشي كنبارطاجيه معكم، ونتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله، الله يوفقكم، وشكرا مرة اخرى. يا بيضة. هنا نخليكم البنات مع الجو ديال الدجاج. كما قلت لكم الحجل تبارك الله، وداك الوز الكبير وداك، المهم كلشي كاين، راه ما كيبانش بزاف من دايرين له الشباك، وانا مانيش مصور، قبلوا لي على التصوير البنات. نتمناو التوفيق ان شاء الله يا ربي. وهنا البنات راه كنشرب. نهزو الحوايج، بقى غير كاسه ديال اتاي بوحدي. وهنا راه حنا خرجنا برا عندك فين كيسقيو الماء عند ديك العين، كنصور لكم داك الشيء قليل وصافي. هنايا راكم عارفين هذا الشيء اللي كاين هنا في زوان، تبارك الله عندهم داك الشيء زوين ما شاء الله. وهنا فين كيسقيو الماء. والخضره البنات حتى هي تبارك الله زوينة وطريعه، كاينه الخبيزه الخبيزه غير 3 دراهم القفه 50. والجلبانه حتى هي طرية زوينة ما شاء الله، حتى هي غير شي 15 درهم، قل 2 دراهم ولا قل درهم هكا دايرين لها. وهنا البنات راه حنا مروحين، راكم شفتوا ظلام الحال. نقول لكم السلام عليكم والله يوفق الجميع ان شاء الله فيديو الجاي، والسلام عليكم.